غالبية شرائح المجتمع أصبحوا متربيين قويين، يصدروا نشرات وكل واحد يصدر من عنده تنبؤات قوية ويحذر يعني أنت تلاحظ أنه صدرت تحذيرات وعممت، ومع الأسف الشديد أنه يروج لهذه التحذيرات أحيانا من قبل أكاديميين في جامعة صنعاء، وأحيانا أكاديميين في جامعات أخرى، وأيضا صفحة كبير من المثقفين. مشكلتهم أنهم في لحظات معينة يجلسوا يتصفحوا وعملوا فورورد بدون ما يقروا لأهمية التحذير هذا. يعني على سبيل المثال يعني أعطي لك توقع، يمكن عدة مرات انتقلت توقعات بأعاصير تضرب صنعاء. عمر الأعاصير لن تضرب المناطق الجبلية، تتأثر يعني بالموجات الأعاصير، لكن الأعاصير عادة تموت مجرد وصولها للسواحل وتنتهي، يبقى تأثيراتها على المناطق القريبة من السواحل، وكلما تعمقت للداخل يتخف حدتها. أيضا في موسم الأمطار حتى خارج موسم الأعاصير تصدر تحذيرات بالفيضانات وسيول إلى آخر منها. طبعا في بعض ظواهر قوية زي الأمطار الغزيرة، ولا بعضها كانت موجودة وممكن بنفس الشدة تتكرر، يعني ظواهر مناخية ضمن دورات مناخية، لكن لعدم غياب في السنوات السابقة وسائل التواصل الاجتماعي هذا كانت مش موجودة، ووسائل الإعلام كانت ضعيفة للوصول للناس. الآن صارت المعلومة توصل للمواطن وهو فوق السرير وهو نائم يتصفح، توصل له معلومة. فعندما تأتي لك يعني معلومة تقلقه وهو يخلي، يعني بعضهم عادهم يعني يدعو لإخلاء المواطنين من منازلهم.